تتعاركون مثل السهاد تقول اخوان وعيب تتعاركون بيناتكم. هي هاي صارت دارجه يعني. وين ما تصير قد اخوان عيب تتعاركون. اي، وهذا جنرال ستون اللي ما حد خطيع علق لو يكتب هاي شنو منو yahoo.com. شوفوا هذا هنا الخضار، مناظر طبيعية هذه. قلت لهم انا اخوان وعيب تتعاركون، هاي راح تبقى ذكرى ويا شيرين ويا هند. اي خوش ذكرى يا فحص بس لا. تقولي حاجة حلوة. شوفوا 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 المناظر حلو، حتى بال story يطلع الكريستال. هاي المناظر الطبيعية الخلابة.